هلا يا حلوين، كيفكم؟ رجعت لكم بفيديو جديد. فيديو اليوم راح يكون عبارة عن كيف تبرزي جمالك بطرق بسيطة. okay، so قبل ما نبدأ ال like والاشتراك وش رايكم بالبوسترات الجداد؟ يا اخوان ما لحقت افرح بالبوسترات، خربت الاضاءة من هون للأسف، خرب ال LED، ف حاليا اضطريت استخدم ضوء الغرفة وفلاش، عشان كذا راح تلاقوني مش مرتاحة بالفيديو كتير. بس المهم يلا خلينا نبدأ بالفيديو. أول شيء أكو خطوات مرة مرة بسيطة بس هي تفرق هواية بوجهك. يعني مثلا تعرفون شنو هاي؟ okay، ايش كانت حق الحواجب؟ تمام، هاك صوب. أنا جالسة أحط مكياج شيء؟ لا، أخفى هواية جالسة أستخدمه مرة حلو. شايفين؟ يعني ارجعوا لأول مقطع وهسه شوف شلون فرق. ف يعني مثلا ترطيب، تقشير، هواي يفرق بوجهك. يعني حرفيا شيء بسيط ممكن يغير كل وجهك. يعني مثلا أني مرات أحط حمرة حمرا، لو مثلا هي مو حمرة حمرا يعني، بس مرات أحط هيك مرطب وشيء وردي. هاي المرة أنا ما حاطة شيء ما أدري ليه، بس يا إخوان هواي صار لي زمان ما صورت لكم، أنا كثير مشتاقة لكم. المهم فأيوة، ف يعني مثلا رطبي قبل ال make up لو انت بتحطي make up، او قشري، او اي شيء حرفيا، يعني اي شيء تحطيه يغير ال look كامل. اهم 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 شيء ما تقارني نفسك باي شخص. okay، انت لما تكوني تقلبين بالتيك، لو بالانستغرام، لو بالسناب شات، اي شيء اي شيء اي شيء، سلكوا على الحج اللي برا، تقومي تشوفين بنت حلوة، okay، وتقومي تغاري. تمام، انت بنظرك شايفتها حلوة، ماشي، بس انت ليش شايفتها حلوة؟ لان هي واثقة من نفسها، من نفسها، sorry، من نفسها. بس قمت يعني صار اخر فترة هواي اكل حروف. المهم فعشان هي واثقة من نفسها، المهم فعشان هي واثقة من نفسها انت قمتي تشوفينها حلوة. يعني مثلا انت مرة مرة حلوة بس مش واثقة من نفسك، تتوقعي مين راح يجي ويشوفك حلوة؟ ما حد، لانك مش واثقة بنفسك. تمام، اما انت لو كنتي واثقة بنفسك، تحبينها وتخلين نفسك دايما مرتبة وتسوين يعني تحاولين تجملين نفسك زيادة، هواي راح يشوفونك حلوة دامك واثقة من نفسك. اما مش واثقة يعني ما حد راح يشوفك حلوة. okay، اذا انت ما شفتي حالك حلوة قبل. الملابس، اكو هواية ناس يفكرون انه خلاص يلبسون اي شيء ما راح يفرق على وجههم لو على شكلهم، لا. Already انا مسوي فيديوين، واحد عن كيف وقفت مقارنة، وواحد عن كيف اعرف style ي. ادخلوا شوفوهم، okay، راح احط لكم اياهم بالوصف. فايوه هذول راح تحتاجوهم كثير، لانه يعني من وراء هذول الفيديوهات راح تحاولون تتقبلون نفسكم، تعرفون شنو style اللبس اللي انتو مناسب لكم وكذا. So هيك بيكون خلص مقطعنا اليوم. لا تنسوا ال like والاشتراك. ويا اخوان اكتشفت اكتشاف، بعد لما نحط مسكرة كمان، بس انه مسكرة شفافة فانا عم احطها بالمدرسة. okay، واذا مسحت خلاص مش حيطلع شيء. ايوه يا جماعة، فكيف المدرسة معكم؟ انا صراحة يعني نص نص، مش كثير حبيتها ومش كثير كرهتها، وخصوصا انه فرقوني عن صديقتي هون. انا حزين. المهم هيك بكون خلص مقطعنا اليوم. ايوه، لا تنسوا ال like والاشتراك اذا كنتوا اول مرة بتشوفوني انا جوي وبحكي نصائح البنات، فلوقات، DIY، اي شيء اي شيء اي شيء بتلاقوه بقناتي، قناتي بس البنات. يعني لو انت ولد برا ما اقبل. المهم.